السلام عليكم خاوتنا، احبابنا، صحابنا، كاع les amis، كاع الخوت وكاع الحباب. ديما معكم محلات الامبراطور للاواني المنزلية اللي رانا في المعبوده فوق مسجد السبطين امام الطبيب كعبش. ديما نقول لكم مرحبا بكم عندنا، ان شاء الله ديما تلقاو عندنا السلعة والسومه. اليوم جيناكم ب live خفيف ظريف، نعطي لكم فيه كوكوط اللي دخلت. بارطاجيو لنا برك ال live باه يطلعوا معنا الخوت والحباب، باه نقدروا نبداو لكم ال live. بارطاجيو لنا خوتي. رانا جبنا لكم كوكوط هذه تخدم وعليكم السلام منيا سطايفية. بارطاجي ال live، بارطاجيو لنا ال live. اليوم راهي مخلطة بالكوكوط، يا الكوكيطة راهي مخلطة اليوم. زيدوا طلعوا لنا شوية في ال live خاوتي باه نقدروا نعطيكم. الكوكوط حاجة ف l'inox، حاجة تاع ترك ما شاء الله. حاجة في الوعر، هذه تخدم برمه وكسكاس وتخدم كوكوط. عاودنا حلينا، عندنا وقت شوية ام بتول ومرحبا بك. كتير اماني وعليكم السلام، مرحبا بك. الاء وعليكم السلام. بارطاجيو لنا شوية ال live باه يطلعوا معنا الخوت، ربي يحفظكم. جبنا لكم اليوم ال cocotte inox ما شاء الله تبارك الله عليها، حاجة في الوعر وتخدم couscoussière ثاني بالمغط تاعها زجاج. وجبنا لكم هذه 7 pièces تخدم كوكوط 5 وتخدم 7 بالمغطس زجاج وتخدم برمه. اي متعددة الاستعمال. هذه قد ما نقدر نهدر الهضرة ما تكفيش. هذه قوة قوة قوة، هذه اللي يشريها ينسى حياته complet به يزيد يدور على كوكوط. هي الكوكيطه هي الكوكيطه. وكاين هذو، هذه ثاني راهي كليبسو هكذا تحل تسكر ومعاها المغط ثاني تاعها تاع زجاج. يا اخي ال live راه يبان مليح برك. قولوا لي برك لا عاد يبان مليح. وعليكم السلام ام صهيب، مرحبا بك. ال live راه يبان مليح. قولوا لي باك العادي يبان مليح ال live، ها باه نقدر نكمل ولا؟ les mixeurs دوك نروحو ليهم. ام هاجر طوب ربي يحفظك. صح نبداو. عندنا هادو في ال simple، هادو كيما يقول لك تاع بكري، تاع بكري وزمان. هادي راهي دايرة 830. هكذا خاوتي. هذه راهي في الماركة المليحه، هذه راهي في الديليكس. وعندنا 5 تاعها وراهي متوفرة ال sept راهي في الكيتشن ستار. ثم الحاجة كما يقول لك بال qualité، ما نخدموش حاجة racaille اللي نبيعوها لكم ومن بعد توليو تدعيو علينا. رانا نخدمو في الحاجة ال qualité. قلنا هذه 3 وهذه 5 وعندنا في ال sept. عندنا ال trois راهي مدايره 330 وال cinq مدايره 465، وعندنا الكبيرة مدايره 525. 7 لتر هذه، 7 لتر ب 525 فقط. لازم نزيد لكم فقط باللي راهي السلعة والسومه. وعندنا في الكليبسو، عندنا في هذه ال quatre litres، هذه في ال quatre حاجة ثاني ما شاء الله تبارك الله عليها. وعندنا في ال six تاعها زايد معاها المغط هذا تاع الزجاج ثاني كليبسو، هذه قوة وربي يبارك. وعندنا في الموديل هذا تاع l'inox، هذا بال bras rouge، هذه تجي وحدها كيما راهي. وعندنا الموديل هذا يجي بالكسكاس والمغطى زجاج، هذا كسكاس. هذا خوتنا هذا راه في الكليبسو، هذه راهي كليبسو، ها هذه راهي في ال huit litres ثاني معاها الكسكاس تاعها ولا مغطى زجاج ثاني. تخدم برمة، تخدم كوكوط، تخدم لك couscoussière. ارحي يا مبولحي، الكود تاع بكري هذا، ارحي برك. وعندنا هذه sept pièces كيما راهي مدايرها هكذا هكذا، راهي تخدم كوكوط. ها سامحوني نعطيكم كيفاه خاوتنا هكذا. هاي هكذا ال quatre كليبسو مدايره 890. شني حاجة في ال qualité يا. وعندنا هذا الموديل هذا، هاهي كيف الكليبسو تاعها بالساعة، هاي تلوضي هنا تريقلي ساعة تاعك، تلوضي هنا تتحل يطلع هذا المغط. خدمة منظمة في الطوب. وهكذا تسكر، هاي تحطيها مليح برك، تلوضي هنا يسكر هكذا. يتخدم 7 لتر، تنحي المغط ديريه لهنا يولي تخدم لك كوكوط 5 لتر. ربي يحفظك نبيلة، مرحبا بك. وعندنا هذا تقدري تخدمي به هنا في ال sept، تقدري تخدمي به هنايا في ال cinq. هذه اللي يشريها خلاص ما يزيدش يدور، سلعة ما شاء الله وتبارك الله عليها. زيد جبنا لكم ثاني واحد la série تاع المرامط في الواعر، في الواعر. ها هذه la série بونيرا، حاجة تركية، حاجة ما شاء الله. هذه راهي تتباع trois séries هاك وفرة. وهذه خاوتي راهي متوفرة بزوج الوان، هذه فيها ال noir وكاينه الروج. هاد la série راهي متوفرة في la couleur هذه هاي. سامحونا خاوتي la connexion راهي شوية تعب. قلنا لكم فيها هاد la série راهي من الصغيرة للكبيره، وعندنا فيها deux couleurs. هذه راهي متوفرة في ال noir ومتوفره في la couleur هذه الروج. فيها زوج الوان. حاجة تاع الترك، هذه راهي ال bonnet راه حاجة تاع الترك اللي ما تحولش، يعني même الغسيله غسلي على روحك مدام. وعندنا هذه la série ثاني complet بالمقله ثاني 7 pièces، هاي كيما راكم تشوفوا فيها راهي متوفرة. وديما نقول لكم مرحبا بكم عندنا في محلات الامبراطور اللي رانا في المعبوده فوق مسجد السبطين. ديما نقول لكم مرحبا بكم عندنا، وان شاء الله.